Hello, my students. Our lesson today, revision, Unit 1, Lesson 6. We are going to talk about used to and prefix. مرحبا أعزائي الطلبة. درسنا اليوم هو استكمال لمراجعة قواعد الوحدة الأولى للدرس السادس. سوف نتحدث اليوم عن قاعدة used to أي اعتدت أن للتحدث عن شيء كان حقيقي في الماضي وليس الآن. والقاعدة الثانية سوف نتحدث عن البادئة لإعطاء عكس الصفة. Used to plus verb is for things which were true in the past but are not true now. تستخدم used to بمعنى اعتدت أن، ومن ثم verb فعل في المصدر للأشياء التي كانت حقيقية في الماضي ولكن ليس الآن. subject شكل القاعدة بالإثبات. subject الفاعل أولاً، used to ومن ثم نكتب used to اعتدت أن plus ومن ثم verb الفعل الرئيسي في المصدر وتكملة الجملة. For example على سبيل المثال People used to walk more or use a bicycle to get around. الناس اعتادوا أن يمشوا أكثر أو يستخدموا الدراجة للتنقل. هنا الفاعل هو people الناس. كتبنا used to بالشكل الكامل ومن ثم الفعل الرئيسي في المصدر walk يمشي. Another example Films used to be black and white. الأفلام اعتادت أن تكون في الأسود والأبيض. هنا الفعل used to ومن ثم الفعل الرئيسي be مصدري. People used to get a better education. الناس اعتادت أن تتلقى تعليما أفضل في الماضي وليس الآن. هنا أيضا نتحدث عن شيء حقيقي في الماضي وليس الآن. استخدمنا الفعل used to بعد الفاعل people ومن ثم الفعل الرئيسي get بشكل المصدر. What about the negative form of used to? ماذا عن شكل النفي لقاعدة used to؟ عندما أريد أن أنفي عادة أو شيء كان في الماضي لم أقم بعمله أستخدم فعل مساعد للدلالة على الماضي هو didn't. لماذا didn't؟ لأن الفعل ماضي يعتبر past simple ماضي بسيط، لذلك سوف أنفي used to ب didn't. استخدام didn't قبل used to. ملاحظة هامة، يتوجب علينا حذف حرف الدي من used to بعد في حالة النفي والسؤال بعد didn't. شكل القاعدة هو subject plus didn't used to plus verb and complement. القاعدة هي فاعل didn't و used to بدون دي وتكملة الجملة بالفعل الرئيسي بالمصدر. For example على سبيل المثال People didn't used to have computers and mobile phones. الناس لم تعتد أن تحصل على حواسيب أو تملك حواسيب وهواتف نقالة. هنا الفاعل people استخدمنا didn't للنفي، used to كتبناها بدون دي والفعل الرئيسي هو have في المصدر. Another example I didn't used to smoke. أنا لم أعتد أن أدخن. didn't used to smoke هو الفعل الرئيسي في المصدر. Now what about questions? ماذا عن السؤال؟ كيف نشكل سؤال باستخدام used to؟ نكتب أولا الفعل المساعد did ومن ثم الفاعل من ثم used to بدون حرف الدي والفعل الرئيسي بالمصدر. القاعدة did plus subject plus used to plus verb and question mark. For example على سبيل المثال Did you used to fight with your brothers and sisters when you were little? هل اعتدت أن تتقاتل مع أخوتك وأخواتك عندما كنت صغيرا؟
بدأنا السؤال باستخدام did. الفاعل you used to كتبناها بدون حرف الدي لأنه سؤال. الفعل الرئيسي هو fight مجرد بالمصدر. تكملة السؤال إشارة استفهام. Here we have some exercises. We are going to answer them together. They are so important. لدينا بعض التمارين من أسئلة سنوات سابقة مهمة جدا لكيفية السؤال في الامتحان. The first one. She wore glasses, but now she has contact lenses. Use the correct form of used to. في دورة عام 2014 الدور الثاني لدينا هذا السؤال. هي اعتادت أن ترتدي النظارات ولكن الآن هي تضع عدسات لاصقة. هنا يتوجب علينا الفعل الذي بين قوسين أن نقوم بتصحيحه باستخدام used to. الجملة مثبتة لا نحتاج إلى didn't أو did. The answer. She used to wear glasses but now she has contact lenses. Number 2. He have his hair cut at the hairdresser's but now his wife cut it for him. Use the correct form of used to and the present or past simple. 2014. اعتاد أن يحصل على شعره مقصوصا من قبل مصفف الشعر أو الحلاق ولكن الآن زوجته تقوم بقصه له. هنا لدينا فعلين. يتوجب علينا في الفعل الأول أن نستخدم used to بالشكل الصحيح والفعل الثاني أن نقوم بتصحيحه بالزمن الصحيح present or past simple حاضر أو ماضي بسيط. أولا الجملة مثبتة لذلك سوف لا نستخدم did or didn't. The answer is he used to have. He used to have. بعد الضمير he كتبنا used to بالشكل الكامل وأبقينا الفعل الرئيسي بالمصدر have وأكملنا الجملة. الفعل الثاني لدينا now الآن في الجملة لذلك الزمن حاضر ليس ماضي وحاضر بسيط. His wife زوجته she سوف نستخدم is في نهاية الفعل. So, but now his wife cuts it for him. Number 3, another example. I have a bicycle but someone stole it last week. كان لدي دراجة ولكن شخص ما سرقها الأسبوع الفائت. هنا أيضا يتوجب علينا أن ندخل على الجملة used to. اعتدت أن أملك دراجة. اعتدت أن. والفعل الثاني أن أقوم بتصحيحه بالزمن الصحيح حاضر أو ماضي بسيط. أيضا لدينا هنا جملة مثبتة لا يحتاج أن نكتب did or didn't. I used to have a bicycle but someone stole it last week. لماذا بدلنا الفعل بالماضي؟ لأنه لدينا دلالة هنا هي last week الأسبوع الفائت فالزمن ماضي. Now we are going to move to another rule. Prefixes meaning not. Prefix. What do you mean by prefix? Prefix هي البادئة. البادئة المكونة من حرفين يكتبان في بداية الصفة لإعطاء عكس معنى الصفة. To form the opposite of some adjectives, we can put the prefix on in front of them. لكي نشكل عكس بعض الصفات نستطيع أن نكتب البادئة المكونة من حرفي on in front of them في أمامهم. For example على سبيل المثال happy سعيد. عندما نريد أن نقول غير سعيد نضيف البادئة on unhappy غير سعيد. Another example we have popular مشهور أو شعبي. نريد أن نقول غير مشهور unpopular. The prefixes in, m, l, r can also form the opposite. أيضا هذه البادئات
تستطيع أن تشكل أيضا عكس الصفة. For example, expensive غالي عندما نريد القول بأنه ليس غالي. inexpensive. Another example, possible محتمل، غير محتمل impossible. يتوجب علينا حفظ هذه الكلمات مع البادئة، الصفات مع البادئة. شكل السؤال بالامتحان بإعطاء مثال محلول لكم، ومن ثم إعطائكم صفة جديدة لكي نكتب عكس الصفة بإضافة البادئة. Here we have so important notes about this rule. لدينا هنا ملاحظات هامة عن هذه القاعدة البادئة. The prefix on can go in front of any letter. البادئة on ممكن أن تأتي قبل أي حرف. The prefix m can only go in front of m or p. أما البادئة m تأتي فقط قبل حرف ال m أو ال p. The prefix l can only go in front of l. البادئة il تأتي فقط قبل حرف ال l. The prefix r can only go in front of r. أما البادئة ir تأتي فقط قبل حرف ال r. For example, على سبيل المثال لدينا moral أي أخلاقي. immoral غير أخلاقي. هنا البادئة im كتبناها قبل حرف ال m. immoral. Another example, polite مهذب، impolite غير مهذب. regular نظامي، irregular شاذ غير نظامي. legal قانوني أو شرعي، illegal غير قانوني أو شرعي.